Bonjour à tous, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien et en bonne santé. السلام عليكم جميع التلاميذ ديال الأولى بكالوريا جميع الشعب. اليوم غادي نشرح لكم واحد الدرس في لا لونغ فرانسيز اللي هو لي فيغور دو ستيل. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم واشتراك في القناة أصدقائي وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدرس ديالنا فيه بزاف ديال لي زيتاب. أولهم لا كومباريزون اللي معروفة بزاف، كنعرفوها بزاف هاد لا كومباريزون بأداة كوم لوتيل دو كومباريزون كوم اللي كنعرفوه بزاف. ولكن هنا أنا كتبت لكم بزاف ديال لي زوتيل باش أي وحدة تحطات ليكم في الجهوي تعرفوها، وكاينين بزاف يعني ماشي غير هادو. نحفظو هادو على الأقل بعدا ونبداو في التعريف ديال لا كومباريزون. Définition: établir un pareil entre un compare et en comparant à l'aide d'un outil de comparaison. Les outils هما هادو كتشوفو معايا بين قوسين comme, semblable à, de même que, plus que, ainsi que, moins que, tel que, etc. كاينين بزاف. L'exemple ديالنا هنا tes yeux sont bleus comme le ciel. كنشبهو هنايا شي شخصية كنقولو لها بلي العيون ديالك عينيك زرقين بحال لو سيال. واختارينا أداة كومباريزون اللي هي كوم. هذه سهلة وعارفينها بزاف. عندنا هنايا لو كومباري اللي هو المشبه تيزيو، ودائما تيكون قبل من الأداة، يعني ما غاديش نخربقوا الجملة ونديرو في الاخر. لو سيال اللي هو لو كومبارون المشبه به، وكوم اللي هي أداة تشبيه outil de comparaison، ولا نقدروا نختاروا اي وحده من اللي بين قوسين. بعد ما شفنا لا كومباريزون عندنا لو ميتافور اللي هي العكس ديال لا كومباريزون. الكلمة أو الجملة كيكون خاصنا نفهموها باش نعرفو شنو بغاو يوصفو لينا في ديك الجملة، باش يعني جميع الجمل ديال لي زيتاب كاملين ديال لي فيغور دو ستيل خاصنا نفهموها. ولكن هنايا عندنا لو ميتافور اللي هو العكس ديال لا كومباريزون. مثلا عندنا في الجملة، اولا قبل ما نشرحوا الجملة نقول لكم شنو هي لو ميتافور بالعربية. هي أداة، هي لو ميتافور هي مقارنة بدون أداة، عكس الكومباريزون اللي هي مقارنة بأداة. عندنا في الجملة il y a la rue du renard، بمعنى قالوا لنا في هذه الجملة غادي مثلا نوصفوا شي شخصية اللي عندها لا rue du renard اللي هو الثعلب، يعني ماكرة. الجملة وكأنها في لا كومباريزون، يعني الا بغينا نكتبوها في لا كومباريزون غادي نديرو il a la rue comme le renard، وكوم راها في لا كومباريزون، يعني حيدناها حنا ودرنا دو باش تعطينا ميتافور. عندنا لونتيتيز اللي هي كلمات متضادة ولكن بعيدة على بعضياتها في الجملة. هذه يعني الشرح ديالها بالعربية: deux termes de son apposent dans une même phrase. مثلا عندنا في هاد l'exemple noir et blanche، هادو جوج كلمات متضادين ومعروفين بزاف. noir et blanche راهم كلمات متضادين. كذلك عندنا l'oxymore اللي هي العكس ديال لونتيتيز. الا بغيتو تكتبوا بحال هكا كيف ما كاتبه انا من الفيديو في شي دفتر وتكتبوهم مترتبين باش من هنا للجهوي تلقاوهم ديما موجودين حداكم، وتكتبوهم بحال هكايا يعني مرتبين باش تعرفوا. مثلا عندنا لا كومباريزون من تحتها ميتافور اللي هي العكس ديالها، لونتيتيز و اوكسيمور من تحت وحده اللي هي العكس ديالها. عندنا في l'exemple ديال l'oxymore elle lui a dit oui avec un petit sourire et triste.
عندنا sourire و triste اللي هما كلمات متضادين متقاربين مكتوبين حدا بعضياتهم وحدة حدا وحدة، يعني هادي l'oxymore. عندنا personnification اللي هي الديفينيسيون ديالها attribuer des qualités humaines à un objet inanimé. بمعنى كناخدو ان اوبجي ديال الانسان وكنعطيوه لشي شيء اخر سواء كان جماد او حيوان. مثلا عندنا في ليكزامبل لو جاردان دورمي انكور، بمعنى لو جاردان نسات. ولكن هاد لوبجي ديال دورمير اللي ديال الانسان حنا يعطيناه الجماد اللي هي لو جاردان. يعني لو جاردان ما كتنعسش، ولكن غير باش نفهموا من الجمله انهم بغاو يعطيونا واحد الرساله ديال لو جاردان مثلا فيها لو سيلونس، يعني فيها السهات ما كاينش الضجيج. عندنا ليبربول اللي هي المبالغه، كنبالغوا في الكلام ديالنا في الجمله ديالنا كنبالغوا فيها. exagération dans le choix des mots. L'exemple, c'est un bruit à réveiller un mort. قالك هاد الصداع كينوض الموتى، ولكن حنايا يعني ما يعني الصداع ما كينوضش الموتى، ولكن هنايا بالغنا في الجمله باش نقولوا مثلا باللي راه الصداع مجهد بزاف. داكشي علاش اختارينا هاد الجمله. عندنا l'anaphore اللي هي répétition du même expression ou d'un même mot en début de la phrase. بمعنى الكلمة كتعاود بزاف د المرات في الجملة، ولكن بشرط بأنها كتعاود غير في البداية ديال الجملة en début de la phrase. يعني ما غاديش تلقاها في الاخر، غادي تلقاها غير في الاول. بحال هنايا في ليكزامبل عندنا بارتو كتعاود بزاف د المرات، راني مسطره عليها باش تبان لكم. بزاف ديال الكلمات انا سطرت عليهم باش يبانوا مزيان. عندنا بارتو كتعاود في بدايه الجمله، والجمله راها كتفرق بجمله اخرى بالفيرغول الفاصله. عندنا la répétition consiste à reprendre les mêmes termes sans aucune modification lexicale. الترجمه ديالها بالعربيه اللي هي ان الجمله كيكونوا فيها بزاف ديال الكلمات ولا يعني كلمه واحده كتعاود في بزاف د البلايص، ماشي بحال يعني العكس ديال لانافور. الكلمه كتعاود في بزاف د البلايص في الجمله، مثلا في الاول ديالها، في الوسط او في الاخير، يعني العكس ديال ليبربول. العكس ديال لانافور الكلمه كتعاود في غير في الاول ديال الجمله. لا ريبيتيسيون كلمه كتعاود في بزاف د البلايص، في الاول ديال الجمله، في الاخر ديال الجمله، او في الوسط. عندنا لا انيميراسيون او اكوميلياسيون اللي هي نفس الكلمه، يعني تقدر تكتب الاولى تقدر تكتب الثانيه في الجمله اللي غادي يعطيوك. الترجمه ديالها اللي هي واحد الكلمات يكونوا في الجمله من نفس المجموعه من نفس الطبيعه. بحال دابا عندنا في ليكزامبل il est bon digne ايمونت اللي الترجمه ديال الكلمات راه مكتوبين جميله ظريفه محبوبه. يعني حنايا غادي نوصفوا واحد الشخصيه بهاد الكلمات، غادي نبقاو في نفس المجموعه ديال الوصف. يعني ماشي غادي نديرو راها زوينه وندخلو خايبه، لا غادي نبقاو في نفس الوصف ديال. يعني لو وصفناها بالجماليه غادي نديرو كلمات توصف الجماليه، الا كنا نوصفوها بالقبح ولا انها قبيحه غادي ندخلو كلمات اللي كنوصفوها بالقبح. عندنا لا غراداسيون ما قبل الاخيره، يعني définition ديالها بالفرنسي succession de termes d'intensité croissante ou décroissante. succession بمعنى تتابع الكلمات، ولكن هذه العكس ديال لا énumération، يعني تتابع الكلمات يا إما تنازليا أو تصاعديا. مثلا عندنا في l'exemple va court vol، تمشى ولا اذهب، كور جري، ومن موراها فول اللي هي طير.
وآخر وحدة عندنا هي la métonymie consiste à remplacer un mot par un autre mot proche et ayant un lieu logique avec le premier. يعني الترجمة ديالها بالعربية la métonymie هي أننا نغيرو واحد أولا نغيرو الكلمة اللي مسطرين عليها بواحد الكلمة اللي قريبة ليها ما كنبعدوهاش قريبة ليها. مثلا عندنا في l'exemple toute la vie et en fait la vie بدلناها بلي زابيتون يعني شكون اللي محتفل راه السكان اللي ساكنين في ديك لا في. فهمتوا يعني toute la vie ولا في بدلناها بلي زابيتون. هكذا كنكون ساليت معكم الدرس ديالنا لي فيغور دو ستيل. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا جيم للفيديو وكتبوا لي في لي كومونتير واش بغيتو دروس اخرين نديرهم معكم ان شاء الله. شكرا بزاف لمشاهدتكم هذا الفيديو.